رجعنا لكم مع بعض تاني مع كايرو دار. هنشرح النهارده مع بعض او الجزء دوت هنشرح الجرامر يونت 2. والجرامر بتاع يونت 2 بسيط جدا وسهل، بيتكلم عن subject and verb agreement. الفاعل ازاي يتوافق مع الفعل. ما ينفعش الفعل يبقى مفرد او الفاعل مفرد والفعل جمع، او الفاعل جمع والفعل مفرد. هو ده درس النهارده. من الاخر بيتكلم عن الأسماء التي تعد والأسماء التي لا تعد. يمكن هي بتختلف شوية بين العربي والإنجليزي، علشان كده بتسبب لنا مشكلة. يعني مثلا عندنا كلمة نيوز، بالعربي الأخبار، بالعربي الأخبار جمع مفردها خبر. الإنجليش يقول لك نيوز الأخبار، طب مفردها نيو، لا غلط، ملهاش مفرد. دي اللي بتسبب لي مشكلة. لكن هم عندهم ما بتسببش مشكله وانا احنا عندنا بتسبب لنا مشكله. لكن الانتقال او الترجمه او شرح لغه عن لغه هي اللي بتفرق مع بعض. علشان كده نركز مع بعض، وهقول لك ايه كمان اللي بتيجي في الامتحان قوي كمان. بيقول لي subject verb agreement special cases. الفاعل ازاي بيتفق مع الفعل. الاسماء التي تعد تستخدم مفرد او جمع. هنتكلم بقى على الاسماء التي تعد الاول اللي انا بعده. طبعا بعده يعني اقول 1 2 3 مفيش مشاكل، يعني مفرد وممكن جمع. he bought a car، ادي اسم كار عربيه، وطالما اسم بيعد يبقى يسبق ب am. a car، a car، كار حرف ساكن عشان كده خدت a. the prisoner of Zenda is a novel، a novel. he read 3 novels last week. لما قلت هنا قلت نوفل مفرد حطيت لما هنا قلت نوفلز جمع شلت يبقى عاوز يقول لي في الجزء ده ان المفرد يسبق ان، لكن الجمع بشيل والان واحط مكانها اس. تستخدم الكلمات ان ذا one مع الكلمات التي تعد a train an accident 1 minute. Where is the book I lent you؟ يعني ممكن هنا بدل ما احط 1، مفيش مشاكل خالص، ما تفرقش. وتستخدم الكلمات التي تعد ايضا مع الكلمات الاتيه any some many the how many to there. هي مش جرامر قوي، يعني انا ممكن استخدمها في الجمله عاديه جدا في الحوار. يعني مثلا were there any mistakes in your homework؟ عاوز يقول لي بس ادي كلمه there استخدمتها. هل يوجد، خد بالك where there مع verb to be يوجد. were there any mistakes، هل يوجد، مفيش مشاكل. some children استخدمت كلمه some مع اسماء تعد. there aren't many استخدمت many. how many استخدمت how many. the apples استخدمت the. there are استخدمت there. دي مش قاعده قوي ان انا احفظها، يعني ممكن انا اقراها بطريقه مبسطه بستخدمها في لغه الحوار. there are many children in this class مثلا. there are a lot of people. الكلمات التي تعد تكون او تكون في صوره المفرد ولا تجمع، والفعل معها مفرد ولا يستخدم معها او ان. الكلمات التي تعد تكون في صوره المفرد ولا تجمع، والفعل معها مفرد ولا يستخدم معها او ان. بص معايا كده، ومثيل الكلمات التي تعد او التي لا تعد. تعال بقى ناخد مع بعض الاسماء التي لا تعد. بالعربي الاسم الذي لا يعد ملوش مفرد ولا جمع، ده معنى مفهوم. زي ايه؟ قال لي السوائل ووتر، الميه ينفع اجمعها اقول ميات؟ كوفي، اويل، ميلك. يبقى السوائل عامة لا تعد، وطالما لا تعد ما تاخدش او ان، ده اللي احنا قلناه من شويه. المواد الدراسيه هيستوري تاريخ، ينفع اقول تاريخات؟ فيزيكس، كيمستري، بيولوجي وما الى ذلك. الاسماء المجرده او المعنويه، يعني ايه؟ الاسم اللي ما اعرفش امسكه بايديا
لما اقول بيوتي الجمال، في جمال؟ مفيش. الشجاعة أو beauty, confidence, courage, enjoyment, progress, evidence, patience, honesty, peace, poverty, love وhatred. الرياضة sports، تنس ينفعوا تنسات، فوتبول ينفعوا فوتبولز. انت اصلا يعني هي معروفة، الدرس ده معروف من لغة الحوار. I watch footballs تمشي، انت حتى ما تركبش هنا، اقول I watch football. من امثله الكلمات التي تعد ثاني جاهز الغازات، الغازات اللي موجوده الاكسجين والنيتروجين، ينفع الاكسجين اكسجينات ما تركبش. عندي بعد كده لانجوج اللغات، انجلش ارابيك، ينفعوا انجلشز ارابيكس فرنشز تمشيش. الانشطه، القراءه ريدنج، اقول القراءات سموكينج تدخين، اقول تدخينات ما تنفعش. ناتشرال فينومينا الظواهر الطبيعيه، لايتنينج البرق والرعد، اقول البرقات ما فيش. اذا دي كلها اسماء uncountable، اسماء لا تعد. في بعض الاسماء الاخرى زي language luggage، حتى luggage بالعربي يعني امتعه حقائب. طب بص كده luggage حط مفردها ما تجيش، ما اعرفهاش. equipment، furniture بالعربي يعني الاثاث، طب مفردها هقول قطعه اثاث. طب furniture مفردها ايه؟ مش مفيش. لكن انا ممكن اعمل حاجه تاني كده بس هقولها لك بس مش دلوقتي. عندي ميلز الوجبات، بريكفاست الفطار، اسم ما بيتعدش، ما اعرفش اعمله، ما اعرفش اقول الافطارات؟ لا. could I have a glass of water? It is not a good idea to borrow money. دي جمل على اساس بتشرح لي كلمه a glass of water. شفت هنا water ميه، لكن لما اقول a glass of water اقول كوب ميه. الاسم هنا اللي بيتعد كلمه glass كوبايه. بعض الكلمات التي لا تعد يمكن أن تسبقها الأداة إيه أو آن إذا جاءت قبلها صفة. يعني لما أقول she completed her education in 1995، كملت تعليمها. education التعليم هنا uncountable. طب بص أقول a good education، حطيت قبلها صفة فسبقت بإيه أو آن، ما فيهاش حاجة. ويجوالي have lunch، طب بص بقى have lunch، طب هنا بقى a wonderful lunch، طالما سبقت بصفة حطيت ايه او ان. الكلمات التي لا تعد يمكن استخدامها مع الكلمات والعبارات الآتية، زي ما في كلمات بستخدمها مع الأسماء التي تعد ذا ومش عارف ذير، هنا برضو بعض الكلمات أقدر أستخدمها ذا واني وسم وماتش وهاو ماتش وذيس وذات. the water any bread some bread any butter much time. هناك كلمات أخرى يمكن أن تكون countable و uncountable مع اختلاف المعنى. الحتة دي الجزء ده مهم جدا. يعني بص معايا كده، يعني عندي I'd like some writing paper بس هنا ورق، فالورق هنا كلمة paper ورق، الورق بيتعد؟ لا. طيب بص الجملة دي I am going to buy a paper، طب منين كلمة paper قلنا لا تعد وحطيت قبلها ايه؟ احنا مذاكرين ان الايه قبل اسم يعد. قال لي ما هنا اتغير المعنى، بقت a paper بمعنى صحيفة جريدة. اذا الاسم الذي لا يعد اذا حطيت قبليه كلمة ايه او ان يبقى اتغير معناه تماما. بص مثلا كلمة جلاس يعني ازاز ما بتعدش، لكن لما اقول اجلاس بقت كوبايه. coffee time cold light orange
iron chicken. بص مثلا كلمة iron. iron يعني حديد ما بيتعدش. لكن لو قلت an iron بقت المكوى، والمكوى بتتعد. I am going to buy a paper. The window is made of unbreakable glass. Would you like a glass of water? Have you got any coffee? Could I have 2 coffees? شوف هنا any coffee ما بيتعدش، لكن هنا 2 coffees يعني فنجانين. Don't hurry, there is plenty of time. He went to London 3 times. هنا time ما بتتعدش، لكن هنا بتتعد عشان حط قبلها كلمة 3. Don't go out in the cold. البرد اللي هو الجو ما بيتعدش، لكن I've got a bad cold. أنا عندي نزلة برد. There are 2 oranges on the table. في 2 oranges 2 برتقال. لكن I don't like orange. هنا بقى I prefer red. هنا orange هنا اللون البرتقالي. This table is made of iron. مصنوع من الحديد ما بتتعدش، لكن an iron أنا اشتريت I bought أو she bought an iron اشتريت مكوى. Do you like chicken؟ تحب الفراخ؟ أكل اللي هو اللحم الفراخ. The sun gives us light. We need 2 lights in this room. هنا light الضوء ما بيتعدش، لكن we need 2 lights in this room. احنا محتاجين لمبتين، فاللمبتين بتتعد. إذا عاوز يقول لي من آخر هنا، عاوز يقول لي إن لو أنا عندي اسم ما بيتعدش سبق بإيه أو آن يبقى اتغير معناه. بعض الكلمات التي تشير إلى مجموعات يمكن أن تستخدم معها فعل مفرد أو جمع. يعني إيه؟ يعني الكلمات دي ممكن تشير إلى مفرد فاستخدم مثلا is، ممكن تشير إلى are أو تشير إلى جمع فاستخدم are. زي كلمة team، committee، family، class، army، company، couple، crew، crowd، gang، group، navy، population، staff، university. ناخد مثال كده بيقول ايه؟ The home team is winning the match. هنا بيتكلم عن الفريق. The home team is الفريق كوحدة واحدة. The team are traveling tonight to the next match. هنا كلمة team خد is، هنا team خد are. هنا أنا بتكلم على أفراد الفريق. أفراد الفريق جمع. العبارات الدالة على الكمية والمبالغ المالية والزمن والثمن والمسافة والوزن ودرجات الحرارة تعامل معاملة المفرد مع الفعل. هي دي خلاصة الدرس، وهي دي اللي بتيجي دايما في الامتحان. يعني يقول لي ايه؟ مثلا 2 hours ساعتين، اختار is ولا are؟ الناس تلاقي hours على طول are. ليه؟ ده وقت، واحنا قلنا المسافة والوقت والحاجات دي كلها تبقى مفرد، يبقى 2 hours is. عشان كده دايما بتيجي في الاختيارات والفاينل تكست، بتيجي في الامتحان كتير. اهو بص 10 million pounds اقول is 50 liters of petrol fills. دايما الفعل اخره اس يبقى مفرد. 5 kilometers is 2 hours is 50 degrees is 3 1 pound coins are. هنا بقى لو قلت 1 pound او خد بالك ان هنا كلمه ايه؟ 3 يعني كام؟ 3. علشان كده انا حطيت كلمه are. يبقى هو عاوز يقول لي في الجزء الصغير ده ان لو انا عندي القيمه الماليه او الفلوس موجوده تبقى مفرد. لو انا حددت بقى 3 او 4 او 5 بقت جمع. عشان كده خد بالك هتيجي في الفايند ميستيكس واوعى تغلط. شوف 3 عملات معدنيه من فئه الجنيه 3 عشان كده خدت ار.
بعض الاسماء المنتهي بحرف الاس يستخدم معها دائما فعل مفرد. هي دي انت فاهمها. يعني ايه؟ يعني مثلا athletics، politics. يعني politics السياسة. طب السياسة مفرد ولا جمع؟ مفرد. علشان كده بقول الافعال اسماء اخرها اس يبقى الفعل مفرد. politics was، athletics is، العاب القوة is، physics او الاز فيزياء. نقراهم مع بعض: athletics، politics، gymnastics، mathematics، math، news، economics، statistics، physics، genetics، classics، electronics. كل ده بياخد فعل مفرد يبقى الفعل اخره اس. لاحظ ان plenty، ان lots of، a lot of، plenty of يعني كثير من تستخدم في الاثبات مع الكلمات التي تعد والكلمات التي لا تعد، وتستخدم يبقى lots of و lot of و plenty of تستخدم في الإثبات مع الكلمات التي تعد والكلمات التي لا تعد، ولكن a great deal of مع الكلمات التي لا تعد فقط. ودي معلومة حلوة قوي ومهمة قوي. شوف he bought a lot of sugar، جملة مثبتة، كلمات sugar لا تعد. He needs plenty of books. There is a great deal of money in the safe. وسيف هنا عن الخزنة. شوف a great deal of جت مع كلمة money. اتفقنا؟ money لا تعد. much في السؤال والنفي مع الكلمات التي لا تعد، وتستخدم many في السؤال والنفي مع الكلمات التي تعد، وتستخدم much وميني في الإثبات إذا جاء قبلهم إحدى الكلمات التي هي to أو so أو very. أنا عاوز أقولها لك من الآخر. أنا عندي a lot of و much وميني يعني كتير، لكن دايما a lot of بتيجي في الإثبات سواء بقى اسم يعد أو لا يعد ما تفرقش. much وميني الاثنين بيجوا في الجملة المنفية أو السؤال. ميني للعدد وماتش للكمية. بسيطة خالص مش محتاجة كل ده. نقرا الأمثلة. She doesn't need much money منفية لا يعد. Did you buy much sugar سؤال لا يعد. He didn't see many places in London منفية يعد فخدت ميني. Did you invite many people to your party last week question سؤال اختار ميني يا ماتش عشان ده يعد خدت ميني. There is so much sugar in my coffee. قال لي تستخدم ماتش وميني في الإثبات. ما احنا قلنا في نفي السؤال بس. قال لي بس ممكن استخدمه في الإثبات امتى؟ إذا جاء قبلهما to أو so أو very. قال شفت ماتش في هنا so اهي خدت ماتش. عارف لو ما فيش كلمة so كنت خدت a lot of. بسيطة خالص. little و few hardly any almost not. معروفة ان كلمة little قليل عكس much يبقى قبل الاسم الذي لا يعد. few عكس من يبقى قبل الاسم الذي يعد وده معناه. she has few friends. وخد بالك little و few تفيد النفي عشان لما نيجي ناخد الدرس بتاع التاك question لما تبقى موجودة يبقى معناها نفي. she had little money معاها فلوس قليلة. they got little information did they. شفت التاك question السؤال المزيل فاكرينه؟ لو هنا مثبت انفي، طب لو نفي اثبت. طب الجملة دي منفية ايه اللي عرفك؟ عشان في little فانا اخليها اثبات. he writes for you letter does he. الجملتين دول حلوين قوي هناخدهم لسه بعد كده في التاك question عشان كده خليك فاكر. يمكن ان تستخدم ادوات التجزئه. يعني ايه؟ الانجليش قال لك مش كل شويه اقول ماتش وميني وسام وايه والكلام ده. قال لك طب انا ممكن اجزئها شويه. يعني ايه؟ عندي مثلا كلمه انفورميشن معلومات. طب مفردها مفيش. طب عاوز اقول معلومه. الانجليش يقول لك حط كلمه a piece of. يبقى a piece of
وفي كمان a bit of وان item of، بحطها قبل الاسم الذي لا يعد علشان اخليه يعد. يبقى information معلومات. طب عاوز معلومه a piece of information، يبقى حولت اسم لا يعد الى اسم يعد بوضع a piece of. طب كل شويه احط a piece of a piece of الناس زهقت. قال لي لا، طب عندي مثلا اللحمه في مصر هنا احنا بنشتري اللحمه بالكيلو. الراجل يدخل يشتري 2 3 4 كيلو لحمه مثلا عشان يقضي بره في اوروبا. لما كنت في انجلترا مثلا تيجي تشتري اللحمه ما فيش هناك كيلو، الا اذا بعض الناس اللي بقى من اسيا او كده عايشين هناك او الهنود. لكن في هناك يقول لك بالشريحه بالجرام، مثلا 50 جرام 100 جرام 150 جرام ومكتوب عليها السعر بتاعها. عشان كده انا بدرس اللغه بلغتهم. فلما اجي اقول قطعه لحمه اقول a slice of meat، شريحه لحمه. زي مثلا الشاي بره اقول a cup of tea، فنجان شاي، والانجليز مشهورين ب 5 o'clock tea، شاي الساعه 5. اذا ما اقولش بقى كل شويه اقول a piece of، لا، في حاجه اسمها ادوات التجزئه. يعني كل كلمه ليها كلمه ملازمه ليها. زي الكبريت اقول علبه كبريت a box of matches. عشان كده الحاجات دي بتبقى مهمه. تعالى نقراهم مع بعض. a piece of jewelry، a slice of cake، cheese، a glass of lemonade، a bottle of milk، a piece of furniture، a loaf of bread. خد بالك لوف رغيف عيش. لما اجي اجمعها حرف الاف ده بحوله الى VES يبقى loaves of bread. a tube of toothpaste، معجون الاسنان. a bar of chocolate، a piece of luggage، a jar of jam، a bar of soup، a piece of advice، a piece of information، a cup of coffee، a sheet of paper، فرخ الورق. اسماء الاشياء المكونه من جزئين. احنا زي خدنا كلمه a pair of من شويه في الكلمه، فرق بين الكلمات. قلنا ان a pair of يعني حاجه واحده مكونه من جزئين. عندي مثلا كلمه gloves، جوانتي واحد لكن مكون من جزئين. ماله ده؟ saucers، ماس، trousers، shoes، socks، glasses. قال لي تستخدم مع كلمه بير، لسه قايلينها من شويه حالا. وبدون كلمه بير تعتبر هذه الكلمات جمع. يعني ايه؟ بص كده، a pair of socks doesn't، حطيت بير يبقى كده مفرد، شلت البير بقت جمع. ما فيهاش اي حاجه، مش صعبه. حط البير بقت مفرد، شيل البير بقت جمع. الكلمات الاتيه على نفس صيغه المفرد والجمع. في كلمات بقى مفرد وجمع مع بعض، زي امينز بقت وسيله، شلت الآ بقت وسائل. الاسماء الاتيه دائما جمع وياتي معها الفعل في الجمع. الكلمات دي ملهاش مفرد، هي جمع ثابته. police، people، cattle، remains، arms، troops، clothes، goods. قال لي بص كلمة hair، ودي يمكن انت اول مرة تاخد بالك منها اعتقد يعني. hair لا تعد اذا قصدنا الشعر بصفة عامة. اقول my hair شعري، اسمه بتعدش. اقول my hair is. لكن لو حطيت يبقى شعراية، خصلة من الشعر، يبقى بتعد. شوف his hair is black، her hair is blonde، شعرها اشقر. I have got a hair، هنا انا لقيت hair شعراية in my mouth، في بقي، بقت يعد. كلمة public او the public بمعنى عامة الناس يأتي معها الفعل جمع او مفرد. طبعا هنا في الجزء اللي احنا بنشرحه ده بتبقى حاجات شاذة، يعني the public has او have ما تفرقش، عشان كده ما جيش في الامتحانات. كلمة school وبرضه كذلك كلمة school لو بمعنى المكان
يبقى اسم ما بيتعدش، المكان اللي بيتعلم فيه الطالب. لكن لو بمبنى يبقى اسم بيتعد. شوف she drives the kids to school، هنا ما حطيتش حاجه. they are building a new school، اهو شوف هنا المره دي عشان مبنى فحطيت كلمه لكن مكان التعلم ما بحطش كلمه لانه اسم لا يعد. وبكده يبقى احنا شرحنا مع بعض الجرامر وبطريقه مبسطه، وان شاء الله المره الجايه باذن الله هنحل مع بعض بعد ما تذاكر الجزء دوت، هنحل مع بعض اختيارات وفايند ميستيكس على القواعد اللي انت ذاكرتها. واشوفكم المره الجايه ان شاء الله باذن الله في حل الاسئله مع بعض.